بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين ومدبر أمور الخلق أجمعين. أشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو علام الغيوب، هو أعز مطلوب وهو أشرف مرغوب وهو غفار الذنوب. سبحان الذي بحبه تمحى الذنوب، وسبحان الذي تطمئن بذكره القلوب، وسبحان الذي طلب من كل مخلوق إليه يتوب. هو الأول ليس قبله شيء، والآخر ليس بعده شيء، والظاهر ليس فوقه شيء، والباطن ليس دونه شيء. خلق الأرض والسماء وقدر القدر والقضاء، وجعل الموت راحة قبل الفناء. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين. ثم أما بعد، نحمد الله إليكم جميعا أيها الكرام أن اجتمعنا عند هذه الأسرة الطيبة المباركة في مناسبة تأبين ووفاة وموت ومصيبة، ونعزيهم بما ثبت عن رسولنا صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: لله ما أعطى وله ما أخذ، كل شيء عنده بمقدار، فلتصبروا ولتحتسبوا. كل مسلم يؤمن بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، إلا ويعلم يقينا وحقيقة لا مراء فيها ولا جدال أن الموت حق، وأن السؤال حق، وأن الدفن حق، والبعث والنشور والجزاء والصراط والمرور والميزان حق. الله جل وعلا تسمى بالحق لأنه بنى حياة الإنسان على الحق، وجعل سعادته في اتباع الحق، وشقاءه في مخالفة الحق. لذلك لا يقضى ولا يحكم بين عباده يوم القيامة إلا بالحق. فقيل الحق هو الله، وقيل الحق هو كلامه، وقيل الحق هو الأمانة، وقيل الحق لغة هو الثبوت واللزوم والاستقامة والهداية. الله جل وعلا قال: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فالإنسان بين ثلاث خيارات، ما كاينش إنسان عنده شي خيار آخر. الإنسان يعيش بين ثلاث خيارات: إما أن يكون حيا، وإما أن يكون ميتا، وإما أن يكون بينهما حيا وميتا. كيف ذلك؟ الصنف والقسم الأول هو الميت الذي تأتيه الموت ويبقى ميتا. والقسم الثاني هو الحي وتأتيه الموت. والثالث والأخير هو الحي الذي تأتيه الموت ويبقى حيا بعد موته. كيف ذلك؟ نشرحها شوية. الميت الذي تأتيه الموت ويبقى ميتا هو كل إنسان بعيد عن الله سبحانه وتعالى،
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك، بمعنى أنك مغرور بصحتك ومغرور بمالك ومغرور بنسبك ومغرور بمنصبك ومغرور بسلطتك وجاهك ومغرور بكل ما تملك وأنت لا تملك شيئا، لأن الملك لله سبحانه وتعالى. أنت تبقى ميتا، تحيا وتعيش وتأكل وتشرب وتلد، ولكن لست بمفهوم الحياة الإيمانية أو الحياة القرآنية، لأن الله سبحانه وتعالى فرق بين المعيشة والحياة. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. المعيشة الضنكا لمن كان بعيدا عن الله ومراده وصراطه المستقيم، ولكن الحياة الطيبة تكون لأهل الإيمان، لأهل الصلاح، لأهل الطهارة والصلاة وصلة الأرحام وغيرها من العبادات. الصنف الثاني أو النوع الثاني هو الذي يكون حيا فتأتيه الموت، وحينما يموت يكتشف أن بعد الموت حياة أخرى لا يعلم عنها شيئا، وهي حياة القبر. دابا بزاف الناس تيعتقدوا مساكن أن الناس اللي في القبور راهم في فلات، في صحراء، في الخلاء، مليوحين في التراب وصافي، بينما النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل إلى المقابر فيفشي السلام: السلام عليكم يا أهل الديار، أنتم السابقون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. وكان يقوم في الثلث الأخير من الليل ويخرج إلى البقيع صلاة ربي وسلامه عليه ويدعو للصحب الكرام بالثبات والمغفرة والرحمة وعلو الدرجات. لو عرفهم ميتين لما يدعو لهم؟ مر يوما على قبرين، اسمع الحديث مزيان، فقال إن هذين لا يعذبان وما يعذبان في كبير. قال هاد الجوج راه تيتعذبوا دابا، لأن من علامات النبوة ودلالات النبوة أنهم يعلمون ما في القبور. جميع الأنبياء تعرفوا اش كاين في القبور، لأن الله تعالى حبس وأوقف حياة القبور على الإنس والجن. احنا والجن اللي ما عارفينش اش كيطرا في المقابر، وإلا وبالحياة المجربة بالتجريب. حينما يدخل الفرس إلى المقبرة يقضي حاجته، سلمكم الله. الفرس ملي كيدخل المقبره يقضي حاجته من شده الهول، لان الحيوانات كتعرف اش كاين في القبور. جميع الحيوانات تتاثر بما في القبور. الله تعالى حبس هذيك حياه القبر على الانس والجن رحمه بنا. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال إن هذين لا يعذبان وما يعذبان في كبير. فأما هذا فكان يمشي بالنميمة بين الناس. النميمة هي الإفساد بين الناس بكلام الشر. قال وأما هذا فكان لا يستتر من البول، النشر في الأقدار، راكم يتبولون في الأزقة وفي ظلال الأشجار إلى غيرها. وفي رواية أخرى كان لا ينتزه ويتنزه، أي ما كانش كيستنجي، يتبول ولا يستنجي، ما كيطهرش بعد التبول. قال هذان يعذبان. تصوروا إذا كانت النميمة وعدم الاستنجاء من عذاب القبر، فكيف بالشرك بعقوق الوالدين؟ فكيف بالكذب والزور؟ فكيف بترك الصلاة؟ فكيف بأكل الحرام؟ فكيف بالتبرج وترك الحجاب؟ فكيف في القيل والقال وإضاعة المال وكثرة السؤال إلى غير ذلك من المنكرات عياذا بالله؟ هذا حي، وحينما يموت يكتشف هذه الحياة. ولذلك عمر بن عبد العزيز رحمه الله قال كل مسلم حين موته، يعني ملي كتجيك السكرات وكتبغي تموت، كل مسلم حين موته يقول يا ليتني قدمت لحياتي. تعترف بعظمة لسانك وتعترف بفيك وفمك أنك كنت في حياة أخرى غير التي كنت تعتقد. يا ليتني قدمت لحياتي، زعما هالحياة اللي مشات لها الشابة رحمة الله عليها هذه هي الحياة الحقيقية.
حياة التراب، حياة السؤال، حياة منكر ونكير، حياة الوحدة، حياة الوحشة، حياة العزلة. اللي خص يفكر ليه الإنسان. أما الآن فنحن نستأنس ببعضنا البعض، كنونسوا بعضياتنا ماشي مشكل، وكنفرجوا على بعضياتنا وكنفوجوا على بعضياتنا، ولكن حينما تكون وحيدا في قبرك من يؤنسك ومن يزيل وحشتك؟ بل كتمنى على الله سبحانه وتعالى يزورك شي واحد يوقف على القبر ديالك ويدعو لك بالرحمة وبالمغفرة. وإلا لماذا سعدوا أصحاب رسول الله؟ علاش عاشوا السعادة الدنيوية والأخروية؟ لأنهم علموا أن بعد الموت هناك حياة أخرى، وهذا هو الصنف الثالث ديال أهل الإيمان، يحيون حياة طيبة وينتقلون إلى حياة طيبة أخرى. لذلك الميت حين يموت بمقدار ما تذبح جزور، بما تذبح واحد البهيمه ثلث ساعه، فتيجيو ثلاثه الملائكه وكيسولوه فترى مقعدك من الجنه او ترى مقعدك من النار. شتي دابا البنيته اللي حطيناها البارح ومشينا راه ما كاملاش ثلث ساعه نص ساعه عرفات راسها واش من سكان الجنه ام من سكان الاخرى. الله ان تكون من اهل الجنه، عرفات المصير ديالها وعرفات القدر ديالها وعرفات شنو مخبي لها سيدي ربي. لذلك باش حنا ما ندموش الاخوان، خصنا الان حالا نتوب الى الله سبحانه وتعالى. وسبحان الله حينما تجدد التوبه تكرم بثلاث. اسمعوا هذه مزيان، ملي كتبقى تجدد التوبه، دابا الانسان ملي كتقول له توب الله كيتقلق، ولا كتقول له اتقي الله كيتقلق. دابا بنادم ولا فيه شويه الكبر ما بقاش كيقبل اتقي الله وتوب الله. والرسول صلى الله عليه وسلم ثبت عنه في الصحيح أنه كان يقول في يومه رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم 70 مرة، وفي رواية 100 مرة. هذا رسول الله، هذا سيد الخلق، سيد ولد آدم ولا فخر. هذا المجتبى المختار المصطفى أحمد محمد الشفيع الذي قيل في حقه سل تعطى واشفع تشفع. ورغم كل ذلك كان يستغفر ثلاث. إذا قلنا من جدد التوبة والإيمان في يومه مع الله عز وجل أكرم بثلاث. أولها غسل قلبه. سبحان الله القليب تتغسل، ولا تغسل القليب الجوارح كتقاد. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، ألا وهي القلب. وإذا فسدت، شوف الشرط مع السبب، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. علاش سمى الله القلب بالقلب؟ لأنه يتقلب بين الكفر والإيمان. الصباح كتكون في حال والعشية في حال، بالعكس قبل العصر بحال مور العصر بحال. القلب ديما تيتقلب. إلا ما جددتيش عليه الإيمان وجددتي عليه الأذكار والاستغفار وتلاوة القرآن والبر ديال الوالدين والأعمال ديال الخير تيقصاح، كيتصلب وكيقصى. وإذا قست القلوب صارت تعيش في وحشة عياذا بالله. هذه الأولى الغسيل ديال القلب. ثانيا قالوا نشاط في العبادة. شو سبحان الله ملي كيكون عندك الإيمان قوي، هذا مجرب، ملي تيكون إيمانك قوي تتبقى تنتظر الأذان، تتبغي تصلي في الصف الأول، تتبغي تخشى في الصلاة، كتبغي تسبق الخيرات، كتبغي تنافس على الطاعات والقربات. لك سابقوا سارعوا وفي ذلك فليتنافس المتنافسون فاستبقوا الخيرات. هاد الآيات كلها كتولي تسعى فيها وكتولي تجري باش تحققها. علاش؟ لأن التوبة حاضرة والقلب مغسول ونشاط العبادة حاضر كذلك. الثالثة الإقبال على الله، وهذه كرامة، هذه والله كرامة. تيكون الإنسان دائما مقبل على الله. بس سبحان الله تقول له جنازة، شحال واحد دابا ما توفقش يجي يعزي في الفقيه رغم أنه معروف، رغم أنه قديم في السوق، رغم أنه وله مجموعة من العلاقات، ولكن ماشي كلشي توفق يحضر، وماشي كلشي توفق يساهم بقليل أو كثير، وماشي كلشي توفق يكون هنا باش يربح حتى هو الأجر. علاش؟ لأن الناس مشغولة بالدنيا. الله تعالى قال كلا، وأقسم بحياة رسول الله كلا إنهم لفي سكرتهم يعمهون. الناس والله العظيم إلى سكرانين بالدنيا، سكرانين بحب الدرهم والدينار، سكرانين بالآه والآهات وضياع الأوقات والشبهات والشهوات والملذات.
ولكن حينما تأتي الموت، الآية اللي قلنا قبيلة، يا ليتني قدمت لحياتي. إذا أنت اختار نفسك أخي الكريم بين هذه الثلاث، هل أنت ميت وستبقى ميت؟ هل أنت ميت وتنتقل إلى حياة، أم أنت حي وتنتقل إلى حياة أخرى؟ هذه حياة الصالحين، حياة الربانيين، هم الذين يبقون على حياة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن ما كانوا يعملون. علاش حياة الله حياة طيبة؟ لأنك كنت مؤمن وتعيش بالإيمان. وكونوا على يقين، باش نختموا، كونوا على يقين، من عاش لله لن يخذله الله سبحانه وتعالى. شتي اللي عاش لله وبقى مع الله والله ما يخذل الله. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم جميع المسلمين، والحمد لله رب العالمين. والله يرزقنا وإياكم خاتمة حسنة بإذن الله.